La correction d'électricité d'examen national 2016 rattrapage. On les données. Partie 1. L'étude des dipôles RL. On réalise le circuit électrique schématisé sur la figurine qui comporte un générateur de force électromotrice E égale 12 volts. Une bobine d'inductance L et de résistance négligeable. La résistance est négligeable. Deux conducteurs ohmiques de résistance l'eau 40 au tani inconnu. Un interrupteur K. On ferme l'interrupteur K à l'instant T égale 0. Avec un système d'acquisition informatisé, on enregistre les courbes C1 et C2 et représente les tensions des voies A et B. Voir figure 2. Question 1. Question 1. Indiquez la courbe qui représente UR et celle qui représente UPN. Barrez la courbe qui représente UR. Barrez les remettelia هذه. مزيان. Ou la courbe qui représente UPN. On a الإخوان كاين عندنا البوبين. Donc on a l'établissement de courant. لكن عندنا l'établissement de courant. Le courant AT égale 0 égale 0. Donc UR égale 0. La courbe اللي بادئه من 0 هو اللي كي représente UR هو C2. نكتب هادشي. A T égale 0. On a I de 0 égale 0. علاش حتى عندنا l'établissement de courant. لكن البوبين. Et UR à l'instant 0 égale R fois I à l'instant 0 égale 0. Donc UR égale 0. La courbe qui est 0 ou la courbe C2 ou elle représente UR. Donc la courbe C2 représente UR. À la question 1. La question 2. Déterminer la valeur de UP. L'intensité de courant électrique en régime permanent. Bravo, l'intensité de courant en régime permanent. On a UR égale R fois I. C'est le régime permanent. En régime permanent. غتكون عندنا UR هادولي ماكس UR ماكس égale R fois IP اللي هي I max. Donc IP غتساوي عندنا UR ماكس على على R. الكالكول UR ماكس من لا كورب هي هادي فين لا كورب غنمثلها شتا هاني مثلتها بزرق هي 10 كتساوي عندنا 10 فولت. R d'après le données كتساوي 40. Donc UP غتساوي 0.25 ampères. كنكون جبدنا IP. Bien. Question 3. Vérifiez que la valeur de la résistance R égale 8. Bravo الإخوان. La valeur de la résistance UR. زين. شوفوا معايا الإخوان. UPN اللي عندنا في الفيجور 1 هذاك راسنا فوق كيساوي هو E بلس UR. ولكن كاين واحد المشكل صغير ردوا البال. لو سونس تاع UR مع لو سونس تاع اي ميم سونس يعني هاد UR هادي لا بغيت نكتبها غتساوي UR في هاد الحالة غتساوي هي R موا R فوا اي. هادي خاصنا نرد منها البال. نمشي ندير هادشي هنايا. الكيستيون 3. On a UPN
إيغال أو بلس يو آر. مزيان، هاد أبونا الإخوان تكلفوا بها، راه ما كدير لا صداع لا والو. غتساوي عندنا هنايا أو موان آر فوا إي، هادي يو بي ان. دابا عاد غنمشي لريجيم بيرمانون. اون ريجيم بيرمانون. اون ريجيم بيرمانون غتولي عندنا يو بي ان ندير بين قوسين بيرمانون كتساوي او موان ار فوا اي اون ريجيم بيرمانون. حنا باغيين ار، اش غتكون عندنا ار بشويه عندنا حنا ما زربانيش. ار فوا اي بي ان ايغال او موان اي بي ان اون ريجيم بيرمانون. غنقسم كلشي على اي بي، غتولي عندنا ار ايغال او موان اي بي ان اون ريجيم بيرمانون سور اي بي. مزيان، غنرجع دابا نوريكم شنو هي يو بي ان اون ريجيم بيرمانون. يو بي ان اون ريجيم بيرمانون نسيت بعدا في الكيسيون الاول، راه عندنا هاد السيدو هو هاد السيدو نسيت ما قلتش لكم. هاد السيدو راه هو اللي كيمثل لي يو بي ان، انا مشيت ركزت على الاخر. مزيان، يو بي ان اون ريجيم بيرمانون ها هي في النهايه هي كتساوي عندك 10. اش غيولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا E d'après les données 12 moins 10 sur 0. هو قال لك مونطري كو، يعني يا اخوان باز منها غادي نلقى بان ار كتساوي 8 اوم، وعندنا هذه هي ار. مزيان، ندوزو للكيستيون Question 4. نكتب question 4 ونقرا لي دوني على خاطري. établir l'équation différentielle régissant l'établissement du courant I dans le circuit. مزيان يا اخوان، دابا غادي نجبد l'équation différentielle d'après la loi دادي تي فيتي دي طونسيون. اش كيقول لي هاد اللوا؟ رجع الشكل عندنا هنا باش نشرحو بشويه على خاطرنا. شوفوا معايا الاخوان، نمسح هادشي اللي كاين في الشيمه هنا كامل حتى غادي نبدل هادشي، وركزوا معايا مزيان. غيقول لي قلبتي شي حاجه. عندنا هاد او اللي كاينه هنايا، هاد او كتساوي يو ار زائد يو ال زائد يو ار. ولكن يا اخوان هاد يو ار صغيره راه كتساوي دابا ار في اي. قبيله كنا خدمنا بموان ار في اي حتى كان عندنا لو سونس تاع الطونسيون مع لانتونسيتي كانوا اوبوزي. اذا هذا هو لا لوا داتيتيفيتي طونسيون اللي غندير هنايا. غتكون عندنا هنايا يو ال زائد يو ار كبيرة زائد يو ار تاع كوندكتور اوميك الاخر كتساوي او. يو ار دابخي لو كور هي ال دي اي ال دي تي بلس هاد الاخرى هي ار في اي، و يو ار صغيرة هي ار في اي. هادشي كامل كيساوي او. غتكون عندنا ال دي اي على دي تي تمايا غنعمل ب اي، وهذيك ار كبيره بلس ار صغيره غنسميها انا ار توتال، ار مينوسكيل زائد ار ماجوسكيل كتساوي او. غنقسم كل شيء على ار. هاد الجيمه الاخوان راه زوينه كتحيد الشقيقه، ايوا الا ما وركش عليها راه غتشدو الشقيقه. غتولي عندنا هنايا ال نقسم كل شيء على ار، غتولي عندنا هنا ال ديفيزي بار ار. هنا درنا لا ديفيزيون بار ار بقات عندنا غير اي، وهنا غتكون عندنا ار. هذا الاخوان هي ليكواسيون ديفيرونسيال. وفيما كنوصل ليها كنذكر التلاميذ بشي حويجات، كنذكرهم كنقول لهم هادي عقلوا عليها راه هي طو، واخا ما يطلبوش منك خليها عندك في دماغك. وهادي راه هي اي بي.
l'intensité de courant en régime permanent. المهم الوقت والزمان هنايا، واخا ما مطلوبوش مننا دابا انا كتبتهم هنايا. الكيستيون 2 او 5 كيستيون 5 قال لك مولاي trouver les valeurs trouver l'expression de A et tau en fonction des paramètres du circuit. مزيان يا اخوان، عطانا ليكسبريسيون تاع اي وقال لك جبد لي او طو. حنا طو عرفناها سبقنا الاحداث ولكن ماشي اشكاليه. اش كدير؟ كتشد داك لا سوليسيون كتعوضو في ليكواسيون ديفيرونسيال. نكتب هادشي هنايا اون رومبلاس la solution dans l'équation. اخوان كنكتبوا صغيورين كنقص منهم ديفيرونسيال، مكتوبش كاملين. عندنا اول حاجه هي ال سور ار. بديت نقلب ورقه نشوف واش عندي خاويه لا عامر في الجهه الاخرى خاويه، اذا نتسع مع راسي. هاد الجيمه الاخوان انا غنحيدها من هنا ولكن نتوما ما تحيدوهاش الله يرضيك. غتولي عندنا هنا لا ديريفي تاع ا فاكتور 1 موان تي على طو. انا عوضت اي بليس نعوض تاني اي هنايا هي ا موان ليكسبونونسيال موان تي سور طو. اش كيساوي هاد العجب كامل؟ كيساوي هو او على ار توتال. شوفوا معايا الله يرضيكم، ها هي ال على ار توتال. شتي هاد لا ديريفي هذا كامل، هذا اللي غندور عليه كامل شتوه كيخلع بعض المرات، راه هو ناقص عفوا ان سور طو فوا ا فوا ليكسبونونسيال كيبقى كما هو كيف ما درتو في المات. مزيان، ها لا ديريفي حطها نيشان كاع ما كنقول لك من جهه مولاي، غير تا خاصك ما تخطاش فيها. غتكون عندنا ا موان ا ليكسبونونسيال موان تي سور طو هادي فوا ايغال او سور ار توتال. شوفوا معايا دابا اش غادي ندير. هاد ا اللي عندنا هنايا غنحولها للجهه الاخرى، وهنايا غنعمل ب ا ليكسبونونسيال. غتكون عندنا مولاي ا ليكسبونونسيال موان تي سور طو فاكتور ال سور ار توتال فوا ان سور طو موان 1 ايغال او سور ار توتال موان ا. هاد ليكواسيون انت كتفيريفي عندنا، كتفيريفي الا كانوا عندنا جوج الحويجات، الا كانت هادي كتساوي زيرو وهادي كتساوي زيرو. هادشي اللي غنكتب في الصفحه الجايه ان شاء الله. كالك سوا تي كيف ما كان تي غادي يكون عندنا جوج الحويجات، غتكون عندنا ال على ار توتال موان بلي سوري فوا ان سور طو موان 1 ايغال زيرو اي والاخر شنو هي او على ار توتال موان ا ايغال زيرو. من هادو بجوج غادي نلقى بان طو كيف ما درت لكم في ليكواسيون ديفيرونسيال هي ال على ار توتال، يعني ال زائد عفوا ال على ار زائد ار صغيره. هو ا غتكون عندنا هي او على ار توتال. اذا نسطروا على هاد الجوج حيدناهم علينا. هادشي اللي بغاوه في الكيستيون 5. والصلاة والنبي ندوزو الكيستيون 6. الكيستيون 6 هذا جميل. قال لك مولاي ديتيرميني لا فالور دو لا كونستانت طون. هذا السؤال كنخلوه غير الدراري مساكنين اللي كيتعلموا الحساب كيجبدوه. اذا رجع لنا لاكورب عندنا الاخوان، ردوا البال لانترسيكسيون فين كاين مع لاسانطو تاعنا ولا درتو بالخضر شتوه. طونجونت اللي عطينا بالك خط متقطع فين تقاطعوا هنا ياك. اش كدير انت؟ كتشد داك لانترسيكسيون كدير لا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس. ها لانترسيكسيون عندنا هنايا 3. اذا طو كتساوي 3 ملي سكوند. نرجعوا نكتبوا هاد العجب في بلاصتو. حيدت هي بحالك زيد هاكاك. دونك طو من لا كورب كتساوي هي 3 ملي سكوند. مزيان. الكيستيون 7 قال لك اون ديدوير لا فالور دو ال. ايوا هاد السؤال تا هو قال يلا ريح الارض. اون طو كتساوي ال على ار توتال.
يعني على ار زائد ار امبلي كو ال كتساوي هي طو فوا ار بلس ار. غادي نحسبو هاد لاله مولاتي ال طو كتساوي 3 فوا 10 على بويسونس موان 3. حاولنا حتى ملي سكوند. ار شحال كتساوي ار؟ الله يعلم 40 و ار صغيره هي 8. هادشي اللي حسبناه غادي نلقاو بريسك ال ايغال 0.144 يعني 144 والوحده تاعها هي اش الهنري. او حنا لقيناها من جديد. تصادفنا مع صابوني. ايوا الاخوان هاودوها لتحت هنايا. لا بلاتيش نوريكم مزيان. نهودوها لتحت هنا تشط مع راسو حتى تفرج فينا حتى هي. غندوز للكيستيون 8. غود الكيستيون 8 اش قال لك مولاي؟ تروفي لينيرجي اي ماغازيني باغ لا بوبين على انستون تي كتساوي طو سور 2. كاين بزاف تاع الطرق، طبعا انا مشيت للطريقه السهله. كنعرفوا بان لينيرجي اي ماغازيني في البوبين هي انرجي ماغنيتيك، كندير او ام واخا هما الرمز داروا لي بحال هكاك، كتساوي 1 سور 2 ال فوا اي او كاري. طبعا اي على لانستون هنايا اش غندير هنايا؟ تي ايغال طو سور 2. مزيان. غتكون عندنا لينيرجي ماغنيتيك ايغال 1 سور 2 ال. شوف معايا الاخ والاخت. غتكون عندك هنايا يو ار الانستون طو على ار وكل شيء او كاري. اللي ما بانش ليه من جهه راه المسائل سهله. كنعرفوا بان يو ار كتساوي ار في اي. يعني اش كتساوي اي؟ يعني ان اي كتساوي يو ار على ار. هادشي اللي درت انا هنايا. نمسح هاد الوسخ اللي درت هنايا باش ما يخسرش لينا المسائل ونرجعوا نكملوا الحسابات دابا. او ام غتساوي 1 على 2 ال يلا حسبناها 0.144 فوا يو ار لا ار مو ار هي 40 يو ار على انستون تو سو. نمشي للشكل عندنا حنايا ما خاسرين والو. رجعوا للشكل زيد اخويا زيد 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 زيد. ها هي فينايا. لا مشيت ها طو هي 3. ها هي طو على 2 هي هادي طو على 2. لا مشيت نيش على كور ودرت لا بروجيكسيون تاعي هي 4. ايوا نرجعوا حنا نعوضوها مولاي. ديك او ار نعوضوها ب 4. اش غيولي عندنا هنا؟ غتولي عندنا 4 او كاري. وبامكاني 4 على 40 اختزل ب 4 تعطيك هنايا. الحسابات غتكون عندنا اسهل ما يكون. والحسابات غتكون عندك تقريبا هي 7 فوا 10 على بيسونس موان 4 جول. اللي نتاعها هي الجول. مزيان. اوكي ندوزو لاخر بارتيه كاينه اللي هي الموديلاسيون. هادشي الموديلاسيون كاينه غير عند البيستيون عند العلوم الرياضيه. مزيان. البارتي 2 réception d'une onde modulée en amplitude. Pour recevoir une onde radio modulée en amplitude de fréquence F0 كتساوي 594 كيلو هرتز. شوف الاخوان الله يرضي عليكم هذه خذوها من عندي انا بعدا. فما كيعطيك واحد اوند راديو كيعطيك فريكونس تاعها. هذا الاخوان الله يرضي عليكم هذا راه هو اف بي. هو الفريكونس تاع لوند بورتوز. باش نبقاو خوتو باش نطيحو شي بحال في الدرس. On utilise le dispositif simplifié représente par le schéma de figure 3. مزيان فيه 3 بارتي. هادشي كتشوفو في الدرس. Parmi les réponses proposées précisées sans aucune justification. إخوان justification ما ديرهاش. فقط عطي الجواب صحيح. وكاين هنا الاخت اللي كيستغل الاخوان اللي كيستغلوا الفرص كيطلع ورقه تاع صاحبه كيجيب الجواب لاصق. ولكن الا كان الخطا حتى هو راه غيجيب الخطا لاصق. مزيان. نقرا الكيستيون 1. La partie 1 du dispositif comporte une antenne et une bobine d'inductance L1. هو اخوان عطاونا l'inductance شحال كتساوي et de résistance négligeable qui monte en parallèle avec un condensateur de capacité C variable. La partie 1 البارتي الأولانية اش قال لك يا اخوان؟ حنا عارفينها
réception ou sélection. La partie اش كدير recevoir et sélection de onde éliminer la composante continue ها اللي كدير الاليميني فين هي غندور عليها سيدي متفقين ماشي هي عندك éliminer لونت بورتوز ها اللي كتاليمي لونت بورتوز هي الثانيه ما عندنا ما نديرو بها مودولي لومبليتود الموديل اللي كيوقع قبل هذا هنا عندنا ديموديلاسيون اذا الجواب الصحيح هو الاولاني recevoir et sélection l'onde 4 نقطة حلال هذه. الكيستيون 1-2 pour capter l'onde radio de la fréquence F0 la capacité C doit être fixée. مزيان الإخوان حنا اش كنعرفوا انا غندير لا جوستيفيكاسيون هنايا هذا الكيستيون 1-2 شوفوا معايا كي غندير ليه حنا كنعرفوا بان البارتي الاولانيه كدير خدمتها كدير زعما لا سيليكسيون مني كيكون الفريكونس بروبر تاعها كيساوي الفريكونس تاع لوند بورتوز والفريكونس تاع لوند بورتوز في هذه الحاله راه هو اف 0 كيف ما عدت لكم في الاول دونك لا فريكونس بروبر ايغال 1 سور 2 بي راسين ال 1 سي ايغال اف 0 مزيان غادي نرفع او كاري غتكون عندنا 1 سور 4 بي كاري ال 1 سي ايغال اف 0 او كاري دونك غتكون عندنا سي بشويه ليا كتساوي 1 4 بي كاري ال 1 فوا اف 0 او كاري هذه اللي غتكون عندنا هنايا خاص غير شويه الحسابات شويه التركيز مزيان 1 4 بي كاري ال 1 عطاوها لينا هي 1,44 مي غنحولها في واديس على بويسونس موان 3 فوا اف 0 اف 0 حتى هي فيها تحويلها الاخوان 5 9 فوا 10 على بويسونس 3 كلشي او كاري اش غادي نلقى سي باغ لو كالكيل نطلع هادشي شويه الفوق باش يبقى عندي واحد ليسباس لتحت غتكون عندنا السي كتساوي انا ديجا حاسب هاد العجب غادي نلقاها هي 4 9 فوا 10 على بويسونس موان 11 فغاد غادي نقادها على دوك الاختيارات اللي عطينا كلشي عطينا بالبيكو غتكون عندك هي 49 فوا 10 على بويسونس موان 12 وموان 12 فراد هي البيكو فراد لان البيكو هي موان 12 يعني ناقص 12 متفقين معايا اخوان هنايا هذا هو الجواب اللي غيكون عندنا هنايا والله اعلم حسبتم بالآلة حاسبة نعود نخالط في الحسابات اذا الجواب الصحيح هو هذا اللي عندنا هنايا البارتي 2 هاد البارتي 2 نشوفوا معها حتى هي La partie 2 joue le rôle du détecteur d'enveloppe. La capacité de condensateur utilisée dans cette partie est عطاونا إخوان شحال كتساوي سي 50 نانوفاراد. La dimension du produit RC هذه عرفناها في الدرس الأول تاع الإلكتريسيتي. RC عنده واحد ديمونسيون تاع لو طون يعني الجواب الصحيح هو هذا 4 نقطة هذه ما فيهاش المناقشة ولو يجي déjà. La moyenne, question de 2. La moyenne des fréquences des ondes sonores. كيف ما قلت لكم الإخوان لي زوند سونور لا مويان تاعها هي 1 كيلو. عرفتي 1 كيلو لما نمشيو للدرس هاد 1 كيلو راه هي اف اس هو الفريكونس تاع لانفورماسيون حنايا تاعنا. La valeur de la résistance R2 d'abord R2 permet d'avoir une bande de modulation et une onde radio. هيا في إخوان دو لوند راديو يتيجي اي كيقلبوا على ار هاد ار اللي عندنا في الشكل يدور تلعب بالاحمر ولكن حنا عندنا واحد الكونديسيون اش كيقول ليا باش يكون عندنا بون دي موديلاسيون خاص يكون عندك ار 2 سي 2 كاين واحد الكونديسيون هنايا تي بي وهنايا تي اس. حنا كنعرفوا بان تي بي شنو هي تي بي هي 1 على اف بي واف بي هي اف 0 كيف ما قلنا وهذيك السي غتجي لتحت هنايا غيبقى عندك هنايا مولاي ار 2 ونفس الشيء حياتيه ونفس الشيء اف اس هي 1 على اف اس وكذلك غادي تجي ديك السي حداها
غتكون عندنا R2 مني غادي ندير حساباتي غادي نلقى ان R2 محصورة ما بين 20,000 عفوا اوم، وغادي نلقاها ما بين 33.0 اوم. هادي الا جيت نشوف هادي هي 20 كيلو اوم، في 20 كيلو اوم. شكون اللي كتحقق اللي صغر من 20؟ اذا 20 فين هي؟ 20 بلايعه ما كايناش، 10 ما كايناش، ولكن 35 نشوف هنايا هنا عندنا 33، ولكن هنا عندنا بلو غران جوج تاع سوبيريور، يعني بلو غران كو 33 50 35 راه ماشي بلو غران كو 33. اذا حتى هي باي. اذا اش بقى عندنا مولاي؟ الريبونس الصحيح هو هذا اللي عندنا هنايا. هذا اخوان كل ما يخص الالكتريسيتي، ولا تنساوناش في هاد الجوج راهم كيحيدوا الشقيقه وكينجحوا في الوطني. والسلام عليكم.